رسالة واحدة قد تغير حياتك للأبد. رسالة تحمل بين كلماتها أسرار الحب، التضحية، والأمل. في رواية صاحب الظل الطويل، الكلمات ليست مجرد حروف، بل هي حياة تكتب من جديد. هل تتخيل كيف يمكن لقصة بسيطة أن تؤثر قلبك وتبقى محفورة في ذاكرتك؟ أهلاً بكم في قناة تلخيص بوك، حيث نعيد إحياء أجمل الروايات ونقدمها لكم بأبسط وأروع صورة. في هذا الفيديو سنأخذكم في رحلة عبر صفحات رواية صاحب الظل الطويل، لتتعرفوا على عالم مليء بالمشاعر والتفاصيل العميقة التي لا تنسى. استعدوا لقصة ستأسر قلوبكم. الأربعاء الكئيب. كان الأربعاء الأول من كل شهر يوماً بغيضاً جداً، يوماً ينتظر بوجل ويحتمل بشجاعة وينسى بسرعة. يجب أن تكون الأرضيات كلها لامعة، والكراسي جميعها منفوضة الغبار، وكل الفرش بلا تجاعيد. ويجب أن يدعك 97 يتيماً صغيراً مشاغباً، وتمشط شعورهم وتزرر قمصانهم ذات القماش القطني المخطط، ويذكر 97 كلهم باللياقة، وأن يقولوا نعم يا سيدي، لا يا سيدي، كلما تحدث إليهم أحد الأوصياء. لقد كان وقتاً عصيباً، وتعين على جيروشا آبوت، لأنها أكبر الأيتام، أن تحمل على عاتقها عبء معظم هذا اليوم. لكن هذا الأربعاء انقضى أيضاً مثل سابقيه، وهربت جيروشا أخيراً من غرفة المؤن، حيث كانت تعد الشطائر لضيوف الميتم، وصعدت إلى الأعلى لإنجاز مهامها المعتادة. كانت تتولى العناية بالغرفة، حيث يشغل 11 طفلاً صغيراً بين 4 و7 من العمر، 11 سريراً مرتباً في صف واحد. جمعت جيروشا الصغار وعدلت ثيابهم المجعدة ومسحت أنوفهم، وأخذتهم في طابور منتظم ومطيع إلى غرفة الطعام، ليشغلوا أنفسهم لنصف ساعة مباركة بتناول الحليب والخبز وحلوى البرقوق. ثم انهارت على مقعد قرب النافذة، وأراحت صدغيها النابضين على الزجاج البارد. لقد كانت تقف منذ 5:00 ذلك الصباح، وتنفذ أوامر الجميع بتوبيخ واستعجال من المشرفة النزقة. لم تكن الآنسة ليبيت خلف الكواليس تحافظ دوماً على ذلك الوقار الهادئ والمغرور الذي كانت تقابل به جمهور الأوصياء والسيدات الزائرات. كانت جيروشا تحدق خارجاً في المدى الواسع للمرج المتجمد خلف السياج الحديدي العالي الذي كان يرسم حدود الميتم. من أسفل سلسلة جبال متموجة تناثرت عليه منازل ريفية حتى أعشاب القرية التي ترتفع وسط الأشجار العارية. انتهى اليوم بنجاح تام. على حد علمها، قام الأوصياء ولجنة الزوار بجولاتهم، وقرأوا تقاريرهم وشربوا شايهم، وكانوا الآن يسرعون بالعودة إلى منازلهم ومدافئهم المبهجة، لينسوا مسؤولياتهم الصغيرة المزعجة لشهر آخر. مالت جيروشا إلى الأمام تراقب بفضول، وبمسحة من الأسى، سلسلة عربات الخيول والسيارات التي دارت عجلاتها للخروج من الميتم. في خيالها تبعت فريقاً ثم آخر إلى المنازل الكبيرة المتناثرة على طول سفح التل. تصورت نفسها ترتدي معطف فراء وقبعة مخملية مزينة بالريش، وهي تميل إلى الوراء في المقعد، مهمهمة للسائق إلى البيت. لكن الصورة أصبحت ضبابية، وهي تقف على عتبة بيتها. رأت جيروشا خيالاً، أخبرتها السيدة ليبيت أن الخيال سيوقعها في المتاعب إن لم تحترس، لكن خيالاً وقاداً كهذا لم يكن ليوصلها أبعد من الرواق الأمامي للمنازل التي ستدخلها. جيروشا الصغيرة المسكينة المتلهفة المغامرة بكل أعوامها 17 لم تطأ قدمها أبداً منزلاً عادياً، ولم تستطع تصور الروتين اليومي لأولئك البشر الذين يواصلون حياتهم دون أن يضايقهم الأيتام. جيروشا آبوت، إنك مطلوبة في المكتب، وأظن أن من الأفضل لك أن تسرعي. صعد تومي ديلون الذي انضم للجوقة السلم وقطع الممر، وأخذ غناؤه يعلو وهو يقترب من الغرفة. انتزعت جيروشا نفسها وعادت لمواجهة متاعب الحياة. من الذي يطلبني؟ قاطعت غناء تومي بنبرة حادة قلقة. السيدة ليبيت في المكتب وأظنها غاضبة. ذهبت جيروشا دون أن تنبس بحرف، وقد ارتسمت علائم الاستغراب على وجهها، تتساءل عما لم يسير على ما يرام. ألم تكن الشطائر رفيعة كفاية؟ هل وجدوا قشوراً في كعكة الجوز؟ هل رأت إحدى السيدات الزائرات الثقب في جوارب سوزي هوثورن؟ أو هل، يا إله السماوات، خاطب الأطفال الملائكة الصغار من نزلاء الغرفة في أحد الأوصياء بوقاحة؟ لم تكن الردهة الطويلة السفلى مضاءة،
وحين نزلت، وقف آخر وصي على نقطة المغادرة عند الباب المفتوح الذي يؤدي إلى الممر الخارجي المسقوف. أدركت جيروشا أثراً خاطفاً للرجل، وكان ذلك الأثر مرتبطاً بالطول. كان يلوح بذراعه للسيارة المنتظرة في انعطافة الممر، وحين أخذت تتحرك وتقترب وتتقدم بسرعة، عكست الأنوار الأمامية ظله بدقة على الجدار في الداخل. ظهر الظل بذراعين وساقين طوال امتدت على طول الأرضية وجدار الممر. لقد بدا للعالم كله مثل عنكبوت ضخم مرتعش ذي قوائم طويلة. تحول تجهم جيروشا القلق إلى ضحكة سريعة. لقد كانت مرحة بطبيعتها، وتحاول دوما انتزاع أقل الأسباب لتضحك. وإذا كان بمقدور المرء استخلاص خيال مسل من وصي ما ذي طباع قاسية، فسيكون ذلك أمرا حسنا. تقدمت نحو المكتب مبتهجة تماما بالحادثة الصغيرة، وأظهرت وجها باسما لمواجهة السيدة ليبيت. فوجئت لرؤية أن لطف المشرفة كان واضحا نوعا ما، ورغم أنها لم تكن تبتسم تماما، فقد علا وجهها تعبير سعيد بقدر ذلك الذي كانت تظهره للزوار. اجلسي يا جيروشا، لدي ما أخبرك به. جلست جيروشا إلى الكرسي الأقرب وانتظرت بشيء من انقطاع النفس. أضاء مصباح سيارة عابرة النافذة، ونظرت إليه السيدة ليبيت. هل رأيت الرجل الذي غادر للتو؟ لقد رأيت ظهره. إنه أحد أوصيائنا المؤثرين، وقد قدم مبالغ كبيرة لدعم الميتم. لست مخولة للإفصاح عن اسمه، فقد اشترط صراحة أن يبقى مجهولا. اتسعت عينا جيروشا قليلا، فلم تعتد أن تستدعى إلى المكتب لمناقشة عادات الأوصياء الغريبة مع المشرفة. كان هذا الرجل مهتما بعدد من أولادنا. هل تذكرين تشارلز بنتون وهنري فريز؟ لقد أرسل كلا منهما إلى الجامعة بتمويل من السيد هذا الوصي، وقد رد هذان المال الذي أنفق عليهما بسخاء بالعمل الجاد والنجاح. لا يطلب السيد سوى هذا. لقد كان إحسانه موجها للأولاد فقط حتى الآن، ولم أتمكن أبدا من إثارة اهتمامه بأي من فتيات الملجأ، بغض النظر عن استحقاقهن. يمكنني القول إنه لا يكترث بأمر الفتيات. اليوم في الاجتماع الدوري طرحت مسألة مستقبلك. سمحت السيدة ليبيت للحظة صمت، ثم واصلت بأسلوب بطيء هادئ مرهق للغاية لأعصاب مستمعاتها المشدودة فجأة. عادة كما تعرفين لا يحتفظ بالأطفال بعد بلوغهم 16، لكنك كنت استثناء. لقد أنهيت مدرستنا في 14 من العمر، ولأنك كنت جيدة في دراستك ولم تكوني كذلك في سلوكك دوما، إن أمكنني القول فقد تقرر السماح لك بارتياد ثانوية القرية. وها أنت تنهين هذه الآن، ولا يمكن للميتم قطعا أن يكون مسؤولا عن دعمك بعد الآن، فقد حظيت في الوضع الراهن بسنتين إضافيتين أكثر مما فعل معظم الطلاب. تجاوزت السيدة ليبيت حقيقة أن جيروشا عملت جاهدة مقابل إقامتها خلال هاتين السنتين، وأن راحة الميتم كانت تأتي أولاً ثم تعليمها، وأنها في أيام كهذه كان يحتفظ بها في المنزل لفرك الأرضيات. كما قلت، طرحت مسألة مستقبلك ونوقش سجلك. نوقش؟ نظرت السيدة ليبيت بعينين متهمتين إلى السجينة في قفص الاتهام، وبدت السجينة مذنبة. ليس ذلك لأنها تذكر بشكل مفاجئ أي صفحات سوداء في سجلها، ولكن لأن ذلك كان متوقعاً، أن تبدو مذنبة بشكل ما. إن الإجراء المعتاد لأحد في حالتك يكون بإرساله إلى مكان يمكنه العمل فيه، لكنك كنت متفوقة في المدرسة في مواد بعينها، ويبدو أن عملك باللغة الإنجليزية كان عبقرياً، إذ كانت السيدة بريتشارد عضو لجنتنا الزائرة، كما أنها عضو في هيئة المدرسة، تتحدث إلى معلمتك لمادة فن الخطابة، وألقت خطاباً في صالحك. لقد قرأت بصوت عال مقالاً كتبتيه بعنوان الأربعاء الكئيب. كان إحساس جيروشا بالذنب حقيقياً هذه المرة. بدا لي أنك أظهرت قليلاً من الامتنان في اجتهادك بالسخرية من المؤسسة التي قدمت لك الكثير. لو لم تكوني مضحكة ما أظنهم كانوا ليغفروا لك، لكن لحسن حظك يبدو أن السيد، وهو السيد الذي غادر للتو، يتمتع بحس فكاهة مفرط، وبناء على ورقتك الوقحة عرض أن يرسلك إلى الكلية. إلى الكلية؟ اتسعت عينا جيروشا. هزت السيدة ليبيت رأسها
لقد مكث ليناقش الشروط معي. إنها شروط غير عادية. يمكنني القول إن السيد غريب الأطوار، وهو يؤمن أنك تتمتعين بالأصالة ويخطط لتعليمك لتكوني كاتبة. كاتبة؟ كان ذهن جيروشا مخدراً، فلم تستطع سوى تكرار كلمات السيدة ليابيت. هذه رغبته، وسيظهر المستقبل إن كان أي من هذا سيتحقق. إنه يمنحك مخصصات سخية جدا لفتاة لم تجرب قط الاهتمام بالنقود، لكنه خطط الأمر بتفاصيله، ولم يكن متاحا لي تقديم اقتراحات. سيكون عليك البقاء هنا أثناء الصيف، وقد عرضت السيدة بريتشارد بلطف أن تشرف على تجهيزك. ستدفع تكاليف إقامتك ورسوم دراستك مباشرة إلى الكلية، وستتلقين إلى جانب ذلك إعانة بمبلغ $35 في الشهر خلال سنينك ال4 هناك. سيتيح لك هذا أن تكوني في مستوى الطالبات الأخريات. سيرسل لك الأموال عبر أمين السر الخاص للسيد، وبالمقابل ستكتبين رسالة امتنان مرة في الشهر. وهذه لن تكون لشكره على المال، فهو لا يكترث لذكر هذا، بل ستكتبين رسالة تخبرينه فيها عن تقدمك في دروسك وتفاصيل حياتك اليومية، تماما مثل رسالة تكتبينها لوالديك لو كانا على قيد الحياة. ستوجه هذه الرسائل باسم السيد جون سميث، وسترسل لعناية سكرتيره. اسم السيد ليس جون سميث، لكنه يفضل البقاء مجهولا. بالنسبة إليك لن يكون أبدا سوى جون سميث، وسبب طلبه الرسائل أنه يرى أن لا شيء ينمي مهارة التعبير الأدبي مثل كتابة الرسائل، ولأنك ليس لديك عائلة تراسلينها، فهو يرغب أن تكتبي بهذه الطريقة، كما أنه يرغب بمتابعة تقدمك. لن يجيب رسائلك أبدا، ولن يوليها أدنى أهمية، فهو يكره كتابة الرسائل ولا يريدك أن تصبحي عبئة إن طرأت مسألة يتحتم فيها الإجابة، كما في حالة طردك الذي أثق أنه لن يحدث، فيمكنك مراسلة السيد غريغز أمين سره. ستكون هذه الرسائل الشهرية إلزامية من جانبك طبعا، وهذا هو المقابل الوحيد الذي يرغب فيه السيد سميث، لذا عليك أن تكون دقيقة في إرسالها وكأنها فواتير تسددينها. آمل أن تكون رسائلك مفعمة بالاحترام في نبرتها وتعكس أثر تدريبك. عليك أن تتذكري أنك تكتبين لأحد أوصياء الميتم. كانت عينا جيروشا تبحثان عن الباب بلهفة. كان رأسها يدور من الإثارة، ورغبت بالفرار من إذلال السيدة ليابيت ومن التفكير. نهضت وخطت خطوة مترددة إلى الوراء، فأوقفتها إيماءة من السيدة ليابيت، فقد كانت تلك فرصة لها لإلقاء خطبة ولا يجوز إهانتها. أثق أنك ممتنة جدا لهذه الفرصة الطيبة النادرة التي جاءتك. لا تحظى كثير من الفتيات في مثل وضعك بفرصة مماثلة للخروج نحو العالم. عليك أن تذكري دوما أجل سيدتي، شكرا لك. أظن إن كان هذا كل شيء أن علي الذهاب لأخيط رقعتي لبنطال فريدي بيركنز. أغلقت الباب خلفها وراقبتها السيدة ليابيت بفم مفتوح، وظلت خطبتها المنمقة معلقة في الهواء. مع اقتراب موعد الدراسة، غادرت جيروشا الملجأ متوجهة إلى الجامعة، محملة بالأمل في بداية حياة جديدة، وفي التزام منها بالشروط التي وضعتها لها السيدة ليابيت. بدأت في كتابة الرسائل إلى وصيها المجهول صاحب الظل الطويل. عبر تلك الرسائل راحت جيروشا تنقل تفاصيل حياتها اليومية، أفكارها ومشاعرها، متحررة من قيود الماضي. كانت الكتابة بالنسبة لها نافذة للتعبير عن ذاتها وتوثيق رحلتها من فتاة يتيمة إلى شابة طموحة تسعى لتحقيق أحلامها. قاعة فيرغسون 24 من سبتمبر. عزيزي الوصي اللطيف الذي يرسل الأيتام إلى الجامعات، ها أنا ذي. لقد سافرت البارحة ل4 ساعات بالقطار. إنه إحساس طريف، أليس كذلك؟ لم أستقل قطاراً من قبل. إن الكلية هي المكان الأكبر والأكثر إرباكاً. إنني أتوه كلما غادرت غرفتي. سأكتب لك وصفاً في وقت لاحق عندما أشعر أنني أقل تشوشاً، كما أنني سأخبرك عن دروسي. لن تبدأ الدروس حتى صباح الاثنين، وهذه ليلة السبت. لكنني أردت كتابة رسالة أولاً لنتعارف. تبدو الكتابة لشخص لا تعرفه أمراً غريباً بالنسبة لي، بل تبدو كتابة الرسائل أمراً غريباً علي تماماً. لم يسبق لي أن كتبت سوى 3 أو 4 منها طوال حياتي، لذا تجاوز عنها إن لم تكن رسائل نموذجية. قبل أن أغادر صباح البارحة،
دار بين السيدة ليبيت وبيني حديث جدي جدا. لقد أخبرتني كيف أحسن التصرف لما تبقى من حياتي، وكيف أتصرف على وجه الخصوص حيال الرجل الكريم الذي يفعل الكثير من أجلي. علي أن أحرص على إظهار الاحترام كثيرا، ولكن كيف يمكن إظهار هذا الاحترام لشخص يرغب أن يكون جون سميث؟ لماذا لم تختر اسما أكثر خصوصية؟ فكرت فيك كثيرا هذا الصيف، إذ جعلني اهتمام أحد ما بي بعد كل هذه السنوات أشعر وكأنني عثرت على عائلة، بدا الأمر كأني أنتمي لشخص ما الآن، وهذا إحساس مريح جدا. ومع ذلك علي أن أقول إنني حين أفكر بك فليس لدى خيالي سوى القليل ليعتمد عليه. هناك 3 أمور فقط أعرفها: أنت طويل، أنت غني، أنت تكره الفتيات. أفترض أن علي أن أسميك عزيزي السيد كاره الفتيات، عدا أن هذا يهينني بشكل ما، أو عزيزي السيد الرجل الغني، لكن هذا مهين لك، وكأن المال هو الأمر الوحيد المهم فيك، بالإضافة إلى أن كونك غنياً هو سمة خارجية، فقد لا تبقى غنياً طوال حياتك إذ أفلس الكثير من الرجال الأذكياء في وول ستريت، لكنك على الأقل ستظل طويلاً طوال حياتك. لذا قررت أن أدعوك صاحب الظل الطويل، وآمل ألا تمانع. إنه اسم تدليل خاص لن نخبر به السيد ليبيت. سيقرع جرس 10:10 بعد دقيقتين. يجزئ قرع الأجراس يومنا إلى أقسام، فنحن نأكل وننام وندرس وفقاً للأجراس. إنه منعش جداً. أشعر أنني حصان يجر عربة إطفاء طوال الوقت. ها قد أطفئت المصابيح. ليلة طيبة. لاحظ كم أطيع الأنظمة بدقة حسب تدريبي في ميتم جون غرير. المخلصة لك باحترام تشيروشا أبوت. إلى السيد صاحب الظل الطويل سميث. 1 أكتوبر. عزيزي يا صاحب الظل الطويل، أحب الكلية وأحبك لأنك أرسلتني إليها. إنني سعيدة جدا جدا ومتحمسة جدا لكل دقيقة من الوقت، حتى أنني نادرا ما أنام. لا يمكنك أن تتصور مدى اختلافها عن ميتم جون غرير. لم أحلم أبدا بوجود مكان كهذا في العالم. إنني أشعر بالأسى لكل شخص ليس بفتاة ولا يمكنه القدوم هنا. أنا واثقة أن الكلية التي درست فيها حين كنت صبيا ليست بهذا الجمال. تقع غرفتي في أعلى برج استخدم ليكون مهجعا للمصابين بالأمراض المعدية قبل بناء المستشفى الجديد. هناك 3 فتيات أخريات في الطابق نفسه من البرج، طالبة في الصفوف العليا تضع نظارات وتطلب منا دوما أن نلزم الهدوء من فضلنا، وطالبتان مستجدتان تدعيان سالي مكبرايد وجوليا روتليج باندلتون. لسالي شعر أحمر وأنف مرفوعا وهي ودودة جدا، أما جوليا فتنحدر من إحدى العائلات الراقية في نيويورك ولم تنتبه لي بعد. إنهما تتقاسمان الغرفة ذاتها، في حين أن لطالبة الصفوف العليا وأنا غرفتان مستقلتان. لا تحصل الطالبات المستجدات عادة على غرفة مستقلة، فهي قليلة جدا، لكني حصلت على واحدة دون أن أطلب. أظن أن مكتب التسجيل رأى أنه ليس من اللائق أن يجعل فتاة حسنة النشأة تسكن مع لقيطة. هناك امتيازات كما ترى. إنهم يشكلون فريق كرة سلة من المستجدات ولي فرصة النجاح فيه. أنا قصيرة طبعاً، لكنني سريعة وقوية وصلبة بشكل مدهش. حين تقفز الأخريات في الهواء يمكنني أن أدور تحت أقدامهن وأجذب الكرة. يعني ذلك كثيراً من التدريب الممتع. ملاحظة: 9:00. أقحمت سالي ماكبرايد رأسها في غرفتي قبل قليل، وهذا ما قالته. أشعر بالحنين إلى البيت حتى أنني لا أستطيع احتماله. هل تشعرين بالإحساس نفسه؟ ابتسمت قليلاً وقلت: لا، أظنني أستطيع الشفاء منه. الحنين إلى البيت هو مرض نجوت منه على الأقل. لم أسمع بأحد عانى الحنين إلى الميتم. هل سمعت أنت؟ المخلصة لك، جيروشا أبوت. ومع مرور الأيام استمرت جودي في كتابة الرسائل إلى وصيها صاحب الظل الطويل، موفية بوعدها الذي قطعته منذ البداية. كانت تكتب عن تفاصيل حياتها اليومية، وتشارك كل جديد يحدث معها في دراستها وعلاقاتها وأفكارها. وفي واحدة من رسائلها الأولى قررت أن تخبر وصيها بقرارها بتغيير اسمها، فكتبت تقول: سيدي العزيز، لقد قررت أن أغير اسمي من جيروشا إلى تشودي، فهو اسم يبدو أقرب إلى قلبي وأسهل على الجميع. لذلك من الآن فصاعدا أرجو أن تناديني تشودي. أليس هذا أفضل؟ كانت الرسائل تعكس تطور شخصيتها ونضجها، وبرزت فيها أهم محطات حياتها الجامعية، مثل
تقدمها الأكاديمي. أظهرت شغفاً خاصاً بدراسة الأدب والكتابة، وتحدثت عن القصص القصيرة التي بدأت في تأليفها والطموحات التي وضعتها لنفسها في هذا المجال. علاقاتها الاجتماعية: تحدثت عن صداقتها المقربة مع سالي ماكبرايد التي كانت دائماً ما تضفي روحاً مرحة على حياتها، وعلاقتها بجوليا روتليج بندلتون التي رغم اختلاف شخصياتهما أصبحت جزءاً لا يستهان به من يومياتها. أنشطتها الرياضية: شاركت في فريق كرة السلة للجامعة، وكانت تروي كيف واجهت التحديات وأثبتت نفسها رغم قصر قامتها. تجاربها خارج الجامعة: كتبت عن العطلات التي قضتها بعيداً عن أجواء الجامعة، مثل إجازتها في مزرعة عائلة سالي، حيث شعرت بدفء العائلة والانتماء، ورغم أنها كانت تعلم أن وصيها لا يرد على رسائلها، إلا أن دعمه الخفي كان يمنحها القوة للاستمرار. السيد صاحب الظل الطويل سميث: سيدي، إنك لا تجيب عن أي سؤال ولا تبدي أدنى اهتمام بأي شيء أفعله. لابد أنك الأكثر تجهماً بين أولئك الأوصياء البغيضين، وسبب رعايتك لتعليمي بدافع الواجب، لا لأنك تهتم بي قليلاً. لا أعرف شيئاً واحداً عنك، ولا أعرف حتى اسمك. إنه لأمر محبط للغاية أن تكتب لشيء. ليس لدي شك في أنك تلقي برسائلي إلى سلة المهملات دون قراءتها. لن أكتب بعد الآن إلا عن الدراسة. كان إعادة امتحاني في اللاتينية والهندسة الأسبوع الماضي، ونجحت في كل منهما وصرت حرة. المخلصة لك بحق، جيروشا أبوت. عزيزي يا صاحب الظل الطويل، أنا شخص سيء. أرجوك انسى تلك الرسالة المقيتة التي أرسلتها إليك الأسبوع الماضي. كنت أشعر بالوحدة والبؤس وألم الحلق الشديد تلك الليلة حين كتبتها. لم أعرف وقتها، لكني كنت على وشك الإصابة بالتهاب اللوزتين والإنفلونزا، واختلطت الكثير من الأمور. أنا في مشفى الكلية الآن، وكنت هنا منذ 6 أيام. هذه هي المرة الأولى التي يسمحون لي فيها بالجلوس وإمساك الورق والقلم. رئيسة الممرضات متسلطة جداً، لكني كنت أفكر بالأمر طوال الوقت ولن أتعافى حتى تغفر لي. هذه صورة لمظهري بضمادة ملفوفة حول رأسي ولها شكل أذني الأرنب. ألا يثير هذا شفقتك؟ لدي انتفاخ في الغدة التحتلسانية، وكنت أدرس علم وظائف الأعضاء طوال السنة دون أن أسمع بالغدة التحتلسانية. كم هو شيء عبثي هذا التعليم! لا يمكنني الكتابة أكثر، إذ أنني أرتعش نوعاً ما حين أجلس لوقت طويل. أرجوك اغفر لي لكوني نافذة الصبر وجاحدة. لقد نشأت نشأة سيئة. المخلصة لك بحب جودي أبوت. وهكذا استمرت جودي في كتابة رسائلها لوصيها صاحب الظل الطويل، معبرة عن مشاعرها المتقلبة ومشاركة أدق تفاصيل حياتها. وبينما كانت حياتها تمضي على وتيرتها المعتادة، حدثت نقلة غير متوقعة أضافت بعداً جديداً على يومياتها. خلال إحدى المناسبات الجامعية، التقت جودي بشخصية بارزة وملفتة للنظر، وهو جيرفس بندلتون، رجل لطيف ومفعم بالحيوية ينتمي إلى طبقة اجتماعية راقية. جذب انتباهها بذكائه وأسلوبه الفريد في الحديث، ولم يمض وقت طويل حتى نشأت بينهما صداقة عميقة. بدأت جودي تشعر أن وجود جيرفس في حياتها أضاف طاقة إيجابية وسعادة لم تكن تتوقعها. كان يشجعها دائماً على تطوير نفسها وعلى السعي وراء أحلامها، مما زاد من ثقتها بنفسها. لكنها لم تكتب عن هذا التطور لوصيها، ربما لأنها كانت تريد أن تحتفظ بهذا الجزء لنفسها، أو ربما لأنها كانت تخشى أن يثير الأمر انزعاجه. مع مرور الوقت، أصبحت لقاءات جودي وجيرفس بندلتون أكثر انتظاماً، خاصة عندما كان يزور الجامعة لزيارة ابنة أخيه جوليا روتليج بندلتون، التي كانت زميلة جودي وصديقتها. رغم اختلاف شخصياتهما وخلفياتهما الاجتماعية، وجدت جودي في جيرفس شخصاً يفهم أحلامها وطموحاتها، وكان يشجعها دائماً على أن تؤمن بقدراتها وتسعى لتحقيق أحلامها دون تردد. بدأت جودي تشعر بمشاعر متزايدة تجاه جيرفس، لكنها كانت تخفيها بحذر، ربما بسبب فارق السن، أو لأنها لم تكن واثقة من حقيقة مشاعره نحوها. في الوقت نفسه، كانت رسائلها إلى صاحب الظل الطويل تحمل طابعاً خاصاً، فقد أصبحت ممزوجة بمشاعر الحيرة والبهجة معاً. في إحدى الرسائل كتبت: أشعر وكأنني أقف على مفترق طرق. يا سيدي صاحب الظل الطويل، هناك الكثير من الأمور التي تحدث في حياتي الآن، أشياء لم أكن أظن أنها ممكنة من قبل. هناك شخص أعرفه بات يشغل جزءاً كبيراً من أفكاري، لكنني لا أستطيع أن أخبره بذلك.
أحياناً أتمنى لو أنني أستطيع مشاركة هذه المشاعر معك، ولكنك دائماً تبقى في الظل. بمرور الوقت أصبحت لقاءاتهما أكثر دفئاً. لاحظ جيرفيس الذكاء والجمال الداخلي لجودي، وكيف استطاعت أن تواجه صعوبات حياتها بشجاعة. وبالرغم من الفوارق الاجتماعية، بدا أن جيرفيس يجد نفسه منجذباً لشخصيتها الفريدة. عزيزي، حدث أمر ما وأنا بحاجة لمشورة، وأحتاجها منك ولا أحد سواك في العالم. أليس من الممكن أن أراك؟ سيكون الكلام أسهل من الكتابة بكثير، وأخشى أن يفتح أمين سرك الرسالة. ملاحظة: أنا تعيسة للغاية. جودي. لوك ويلو، 3 أكتوبر. عزيزي يا صاحب الظل الطويل، تلقيت رسالتك المكتوبة بخط يدك هذا الصباح. آسفة لسماع أنك مريض، ولو كنت أعلم بذلك لما أزعجتك بمشكلتي. أرجو أن تحرق هذه الرسالة بعد قراءتها، لأنها تحتوي على أمور شخصية جداً. أولاً، هذا صك بقيمة $1000. قد يبدو مضحكاً أنني أرسل لك صكاً، أليس كذلك؟ حصلت على المبلغ من بيع قصتي التي ستنشر كمسلسل من 7 أجزاء ثم ككتاب. رغم أنني سعيدة بتسديد جزء من ديوني التي تبلغ $2000، إلا أن النجاح نفسه لا يهمني كثيراً. ثانياً، المشكلة التي أرغب في مشاركتك بها. لقد رفضت عرض زواج من السيد جير، الرجل الذي أحبه بصدق. ربما لاحظت من رسائلي السابقة أنني أذكره كثيراً. نحن منسجمان للغاية، نتشارك نفس الآراء ونستمتع بالأشياء نفسها رغم فارق السن بيننا 14 عاماً. لكنه أيضاً شخص يحتاج إلى رعاية ولا يهتم بالتفاصيل مثل ارتداء حذاء مطاطي في المطر. رفضت الزواج منه ليس لأنني لا أهتم به، بل لأنني أهتم به كثيراً. شعرت بالخوف من أن يندم في المستقبل بسبب فارق الطبقات الاجتماعية بيننا. أنا فتاة نشأت في ميتم ولا أعرف أصول عائلتي، ولم أستطع إخباره بذلك. عائلته مغرورة وأنا كذلك. تداعيات الرفض بعد الرفض. غادر معتقداً أنني أرغب في الزواج من شخص آخر، وهو السيد جيمي، رغم أنني لا أكن له أي مشاعر. منذ ذلك الحين لم أتلقى أي أخبار منه، حتى وصلتني رسالة من جوليا تفيد بأنه أصيب بذات الرئة بعد أن علق في عاصفة ثلجية أثناء الصيد في كندا. ما الذي يجب علي فعله؟ هل أواجهه وأخبره بالحقيقة عن حياتي وميتمي؟ أم ألتزم الصمت وأتحمل البؤس لبقية حياتي؟ أشعر أن الحديث معه يتطلب شجاعة كبيرة، وقد يكون الحل الأسهل هو السكوت. أحتاج لنصيحتك الصادقة، لأنك ترى الأمور من زاوية أكثر عقلانية. مع خالص مودتي، جودي. عزيزي يا صاحب الظل الطويل، أجل، سآتي حتماً في 4:30 من بعد ظهر يوم الأربعاء القادم، ويمكنني العثور على الطريق طبعاً، فقد ذهبت إلى نيويورك 3 مرات وأنا لست طفلة. لا أصدق أنني سأراك. لقد كنت أظنك طويلاً للغاية، بحيث عجزت عن التصديق بأنك شخص حقيقي من لحم ودم. إنك طيب للغاية يا عزيزي، حتى أنك تزعج نفسك بأمري في حين أنك معتل. اعتني بنفسك ولا تصاب بالزكام، فأمطار الخريف هذه شديدة للغاية. مودتي، جودي. ملاحظة: لقد خطرت لي فكرة بغيضة. هل لديك رئيس خدم؟ أخاف من رؤساء الخدم، وإن فتح أحدهم لي الباب فسأفقد وعيي على العتبة. ماذا أقول له؟ لم تخبرني باسمك. هل أسأل عن السيد سميث؟ في الموعد المحدد وصلت جودي إلى العنوان الذي قادها إليه ظل طويل رسمته الرسائل على مدار الفترة الماضية. المبنى بدا عتيقاً، جدرانه تحمل آثار الزمن، لكن خلف هذا الهدوء كانت الأسرار تتربص بالظهور. جودي لم تكن تعرف ما ينتظرها. جلست في غرفة الاستقبال، أنفاسها تتسارع وذهنها ممتلئ بالتخمينات. من هو صاحب الظل الطويل؟ ولماذا كل هذا الغموض؟ خطوات خافتة سمعتها تقترب، لكنها لم تستطع التمييز إن كانت الخطوات هي بوابة الإجابات أم بداية لأسئلة جديدة. المشهد كان مثيراً. عيون جودي تجولت في الغرفة وكأنها تحاول قراءة الحكايات المخبأة في تفاصيل المكان. الغموض كان سيد الموقف، وحينها فقط أدركت أنها على وشك الوصول إلى النهاية التي طال انتظارها، أو ربما البداية التي لم تتوقعها. صباح الخميس. عزيزي الأحب السيد جيرفي بندلتون، صاحب الظل الطويل، سميث. هل تمكنت من النوم ليلة البارحة؟ أنا لم أستطع، ولم يغمض لي جفن ولو للحظة. لقد كنت مندهشة وذاهلة ومنفعلة وسعيدة. أظن أن علي ألا أنام وألا أكل بعد اليوم، لكني آمل أنك كنت مرتاحاً. عليك أن تنام كي تتماثل للشفاء سريعاً، وعندها يمكنك القدوم لرؤيتي.
يؤلمني أن أتذكر مرضك وأنني لم أكن أعلم بأمره طوال الفترة الماضية، وألمني ما قاله الطبيب ليلة البارحة. إنهم يئسوا من شفائك في الأيام الثلاثة الماضية. يا إلهي، لو حدث ذلك لانطفأ نور هذا العالم. أعلم أن هذا سيحدث يوماً في المستقبل البعيد. سيكون على أحدنا أن يغادر الآخر، لكننا سنكون قد عشنا سعادتنا معاً، وسيكون لدينا ذكرياتنا التي نحيا معها. لقد كنت أحاول مواساتك، لكني وجدت أنني أواسي نفسي، فرغم أنني أسعد الآن مما تمنيت دوماً، غير أنني أكثر رزانة أيضاً، إذ يجثم الخوف على قلبي من أن يصيبك مكروه مثل ظل ثقيل. فقد كنت من قبلك طائشة ولا مبالية، لأنه لم يكن لدي شخص غال أقلق من احتمال خسارته، لكني سأحمل هذا القلق الكبير طوال حياتي. أرجوك تماثل للشفاء سريعاً سريعاً. أريدك أن تكون بقربي وأن أستطيع لمسك وأتأكد من أنك حقيقي. يا لها من نصف ساعة جميلة تلك التي حظينا بها معاً. أخشى أن يكون ذلك حلماً. لو كنت أحد أقربائك لتمكنت عندئذ من القدوم لزيارتك كل يوم، وأن أقرأ لك بصوت عال، وأن أعدل وسادتك، وأجعلك تبتسم ابتسامة عريضة. لكنك مبتهج الآن، أليس كذلك؟ كنت كذلك قبل أن أغادرك البارحة، وقال لي الطبيب إنني لابد أن أكون ممرضة ماهرة، لأنك بدوت أصغر ب10 سنوات. آمل أن الحب لا يجعل الجميع يبدون أصغر سناً ب10 سنوات. فهل كنت ستهتم لأمري لو أنني عدت إلى سن 11؟ كان يوم البارحة اليوم الأكثر روعة في حياتي، وإن كتب لي أن أعيش حتى 99 فلن أنسى أدق تفاصيله. الفتاة التي غادرت لوك ويلو فجراً لم تكن هي نفسها التي عادت إليها ليلاً. عندما وصلت إلى المنزل بدا لي ضخماً، ولم أجرؤ على دخوله، لذلك تجولت حول المبنى لاستجماع شجاعتي. لكن لم يكن علي أن أخاف للحظة، فقد كان كبير الخدم لديك رجلاً طيباً كبيراً في العمر كأب جعلني أشعر براحة، كأني في بيتي على الفور. قال لي: هل أنت الآنسة أبوت؟ وأجبته بنعم، لذا لم يكن علي أن أسأل عن السيد سميث. طلب مني الانتظار في غرفة استقبال داكنة وكبيرة، ويطغى عليها ذوق رجل. جلست على حافة كرسي كبير منجد، وواصلت قولي في نفسي: سأرى صاحب الظل. ثم عاد الخادم ثانية، وطلب مني الصعود إلى غرفة المكتبة. كنت منفعلة لدرجة أن قدمي لم تقويا على حملي فعلا. قبل أن أدخل استدار الخادم إلي هامسا: إنه مريض جدا آنستي، وهذا هو اليوم الأول الذي يسمح له فيه بالجلوس. لا تطيلي المكوث عنده حتى لا ينفعل. عرفت من الطريقة التي تحدث بها أنه يحبك جدا، وأظنه شيخ لطيف. قرع الباب وقال: لك الآنسة أبوت، ودخلت وأغلق الباب خلفي. كانت الغرفة معتمة جدا بالنسبة إلى الغرفة المضيئة التي أتيت منها، لدرجة أنني للحظة لم أكن أرى شيئا أمامي. ثم رأيت كرسيا كبيرا مريحا أمام موقد النار، وطاولة شاي أنيقة إلى جانبها كرسي أصغر، وميزت رجلا يجلس على الكرسي الكبير مسنودا بعدد من الوسائد يغطي قدميه ببطانية. وقبل أن أصله نهض من مقعده مرتعشا مسندا نفسه على ظهر الكرسي، ونظر إلي دون أن يقول كلمة. وعندها وجدتك أنت. لكني لم أفهم، وظننت أن صاحب الظل دعاك إلى هنا لمقابلتي أو مفاجأتي. فضحكت ورفعت يدك قائلا: صغيرتي الحبيبة جودي، ألم تعرفي أنني أنا صاحب الظل؟ لقد مرت الأحداث كلها أمام عيني في لحظة سريعة. أوه، كم كنت غبية! كان هناك 100 أمر صغير يدلني. لو أنني تمتعت بقليل من الذكاء لا يمكنني أن أكون محققة جيدة، أليس كذلك يا عزيزي؟ جيرفي، بم علي أن أناديك. تبدو جيرفي وحدها قليلة التهذيب، ولا يمكنني أن أكون كذلك معك. لقد كانت نصف ساعة عذبة للغاية قبل أن يأتي طبيبك ويخرجني. لقد كنت مذهولة حين وصلت المحطة، حتى أنني كنت على وشك أن أستقل القطار إلى سانت لويس. وكنت أنت مذهولا جدا أيضا، فقد نسيت أن تقدم لي الشاي. لكننا سعيدان جدا جدا، أليس كذلك؟ عدت إلى لوكويل ليلا، لكن أوه، كم كانت النجوم ساطعة. وقد خرجت هذا الصباح مع كولين لزيارة كل الأماكن التي ذهبنا إليها أنا وأنت سويا، وتذكرت ما قلته وكيف بدوت. كانت الغابة اليوم مطلية باللون البرونزي، وكان الهواء مثقلا بالجليد. إنه جو ملائم للتسلق. أتمنى لو كنت هنا لتتسلق التلال معي. أفتقدك بشدة يا عزيزي جيرفي، لكنه افتقاد سعيد. سنكون معا قريبا، فنحن ننتمي لبعضنا بعضا الآن حقا وصدقا، لا خيالا. ألا يبدو غريبا عني أن أنتمي إلى شخص ما أخيرا،
يبدو الأمر عذبا جدا جدا، ولن أجعلك تشعر بالأسى ولو للحظة واحدة. المخلصة لك دائما وأبدا، جودي. ملاحظة: هذه أول رسالة حب أكتبها في حياتي. أليس طريفا أنني أعرف كيف أكتبها؟ الحياة مليئة بالظلال الطويلة التي ترسمها ذكرياتنا، بعضها ثقيل وبعضها دافئ، لكن كل ظل يخفي خلفه قصة، تماماً كقصة صاحب الظل الطويل التي علمتنا أن الحب قد يتسلل إلينا بهدوء، وأننا قد نكون أقوى مما نعتقد حين نجد من يقف بجانبنا. إذا وصلتم إلى هذه اللحظة، فأنتم بالتأكيد جزء من هذه الرحلة العاطفية. لا تجعلوا القصة تقف هنا. شاركونا ما الذي أثر فيكم أكثر، وكيف ترى الظل الطويل في حياتك. نشكركم على وقتكم، ونذكركم أن وراء كل ظل نور ينتظركم. كان معكم فريق تلخيص بوك، وإلى لقاء جديد مع قصة جديدة تلهمنا جميعاً.